الشطرنج لعبة جميلة وممتعة، ولكن وراءها أفكار دراسية ربما معقدة، وقد رأينا الكثير من الدراسات الجادة، ولكن في هذه السلسلة سنبتعد كثيرا عن كل ما هو معقد ونعطي الشطرنج للمتعة. وسنرى في كل فيديو من هذه السلسلة أدوار قصيرة وأيضا مواقف مثيرة، سواء تكوينات أو نهايات أدوار تنتهي بنهاية مفاجئة. وسيكون لدينا في كل فيديو أحد الضيوف، مثلا كبول مورفي، أو من العصر الرومانسي ككابابلانكا وأليخين، أو ربما ينضم إليهم فيشر وتال وكاسباروف وكاربوف. والآن هيا نشاهد ونتذوق ونستمتع. وإذا أعجبك هذا الفيديو من فضلك سجل إعجابك واشترك في القناة وشارك بتعليقاتك. أهلا بكم يا أصدقائي في الفيديو رقم 23 من سلسلة الشطرنج للمتعة. وضفنا في هذا الفيديو ليس محتاجا إلى تعريف، فهو الأسطورة جاري كاسباروف، اللي كان النجم الأول بل ربما الأوحد في سماء الشطرنج خلال أكثر من 25 سنة وحتى بدايات القرن 21. وسنراه وهو يضحي تضحيته المشهورة بالفيلين، ولذلك عنوان هذا الفيديو هو التضحية المزدوجة. ولكن قبل أن نبدأ أفي بأحد عهودي، وهو إهداء للصديق خالد سويلحة من الجزائر، ولم أجد أفضل من أحد تكوينات بول مورفي البارعة. هيا نراها ونصل للحل سويا. مورفي بيلعب بالأسود ومتأخر ببيدق، ولكن يستطيع تعويضه بأخذ بيدق الH4. ولكن مورفي طموحه أكثر من مجرد الفوز ببيدق، فهو يريد الفوز بالدور والملك، ووجد فكرة سهلة تمهد له هذا الفوز. يا ترى إيه هي؟ مورفي لعب ببساطة الكش الحاسمة روك H2 تشيك. الملك في ورطة، فهو لا يستطيع الابتعاد عن حماية الفيل، ولذلك أمامه مربعين، إما الذهاب للمربع F1، وهنا بتجي الضربة القاضية بكينج E3. التهديد المبدئي إن الأسود طالب الفيل، لكن التهديد الرئيسي هو روك H1 تشيك ميت، ولا يوجد دفاع كافي للأبيض. بينما إذا ذهب للمربع E1، الأسود هيلعب بنفس الطريقة كينج E3 طالب الفيل وطالب تشيك ميت، ولكن الأبيض هنا لديه دفاع ببيشوب F1، وهنا بتجي الضربة القاضية بروك A2 طالب روك A1 تشيك ميت، ولا يوجد للأبيض دفاع كافي، والأسود بيفوز في كل التفريعات. ودلوقتي يلا نستعرض هذا الدور الممتع من كاسباروف، وهو يلاعب النجم الأكبر في سماء المجر لازوس بورتش، الذي ظل أحد صفوة لاعبي الشطرنج طوال السبعينات في القرن الماضي، ومثل بلاده المجر في أكثر من 20 أولمبياد، وكذلك تأهل للأدوار النهائية في تحديات بطولة العالم أكثر من 8 مرات. وهو يلاعب النجم الأسطورة جاري كاسباروف في نكسك 1983. كاسباروف بالأبيض ولعب D4 نايت F6 C4 E6 نايت F3 B6. بالنقلة دي دخلنا في ما يسمى دفاع هندي الوزير، اللي بيتميز بأن الأسود بيخرج فيه الوزير عن طريق الفيونكة. نايت C3 بيشوب B7 A3 بيمنع بيشوب B4 ويربط الحصان على الملك. D5 CD5 لو الأسود أخذ بالبيدق هيغلق الوتر أمام الفيل، ولذلك بياخد بالحصان E3. وهنا عادة بورتش بيلعب بيشوب E7، لكن في هذا الدور كمل نايت C3 BC3 بيشوب E7 بيشوب B5 تشيك C6 بيشوب D3 C5. لا فائدة للأبيض إن يلعب بيشوب B5 تشيك تاني، لأن الأسود هيغطي بالفيل، والأبيض إما يكسر فيله اللي استنفذ أكتر من نقلة، أو يتراجع مرة أخرى ويخسر وقت. ولذلك كمل كسل نايت C6 بيشوب B2
كاسباروف بيلعب بيشوب بي 2 رغم ان الوتر مغلق ببدائين، ولكن هو يرى ان هنا هو افضل مكان للفيل، وبالفعل سنرى الدور الهام اللي هيلعبه هذا الفيل، بل ربما زوج الافيال. وكمل الدور روك سي 8، كوين اي 2، كاسل، روك اي دي 1، كوين سي 7. وبكده الابيض والاسود انتهوا من التعبئة، ويبقى للابيض تنشيط الفيل. لكن كيف؟ كاسباروف اجاب بطريقة قوية بسي 4. طالب يلعب الدي 5 ويفتح الوتر امام الفيل، والاسود كمل سي دي 4، اي دي 4. وبكده الابيض اصبح له بيدقين معلقين، وده معناه ان البدائين متجاورين، ولكن ليس بجوارهما اي بيادق اخرى تدعمهم. وهذه البيادق خطورتها انها تستطيع ان تتقدم للامام وكل منها يدافع عن الاخر، ولكن من عيوبهم ان من السهل مهاجمتهم. وبورتش لعب نايت اي 5. طالب بيدق السي 4 ب3 قطع، بينما البيدق محمي بقطعتين فقط. وربما الكثيرين يفضلون لعب الروك سي 1 وحماية البيدق حماية ثلاثية، لكن كاسباروف كان له هدف آخر ولعب دي 5. وبكده تم فتح الوتر بسهولة أمام الفيل، ولكن هذه النقلة ليس من السهل إيجادها، ولكن يبدو أن الأبيض أغفل حماية البيدق سي 4. لكن كاسباروف كان عنده الإجابة، لأن بعد نايت سي 4 الأبيض هيفوز فورا بكوين اي 4. طالب تشيك ميت على المربع اتش 7، وبعد الجي 6 مثلا الابيض هيكمل بيشوب سي 4، كوين سي 4، وهنا الابيض هيضرب ضربته بكوين اي 5. طالب تشيك ميت، ولا يوجد دفاع غير الاف 6، وبيترك بيدق الاي 6 اللي بياخده الابيض بكش وطالب الفيل، والدفاع الوحيد هو الروك اف 7، والابيض بيكمل روك سي 1. طالب الوزير كوين اي 6، وهنا الابيض بيلعب النقلة الفائزة دي 6. طالب الفيل وبيصوب على البيدق، والاسود بيفوز في كل التفريعات، ولذلك بيدق السي 4 محمي تكتيكيا، والاسود كمل مضطرا اي تيكس دي 5، سي تيكس دي 5. وبكده اصبح للابيض بيدق سالك متقدم، وبالطبع الاسود لا يستطيع تركه وكمل بيشوب تيكس دي 5. لكن هذا البيدق محمي تكتيكيا، لان كاسباروف كمل بيشوب تيكس اتش 7 تشيك، كش للملك وبيكشف هجوم على الفيل. وبعد كينج اتش 7 روك تيكس دي 5، الابيض اصبح مسيطر على الرقعة وبيهدد بالكش القوية بروك اتش 5 تشيك. واذا حاول الاسود القيام بهجوم مضاد بكوين سي 2 طالب التكسير، الابيض هيفوز فورا بكوين اي 5. طالب المات بيشوب اف 6، كوين اتش 5 تشيك، كينج جي 8، بيشوب اف 6، جي اف 6. وهنا الابيض هيفوز بروك اف 5. الابيض ظاهريا طالب البيدق ويفوز، لكن بعد روك سي 6 الابيض بيفوز فورا بكوين جي 4 تشيك، كينج اتش 8، روك اتش 5 تشيك، والاسود لابد ان يدافع بالوزير، والابيض بياخده ويفوز. على اي حال بورتش ملعبش الكوين سي 2، انما تراجع بالملك فورا للمربع جي 8، وده افضل دفاع. وهنا جاءت القنبلة الثانية من كاسباروف اللي اكمل تضحيته المزدوجة ببيشوب تيكس جي 7. الفيل الاخر بيضحي بنفسه في سبيل التخلص من درع البيادق امام الملك، والنقلة دي كانت نقلة الموسم ولمدة سنوات عديدة، ولكن مع تقدم الكمبيوتر وقدرته على التحليل وجد ان هذه النقلة رغم انها قوية الا انها ليست افضل نقلة في هذا الموقف. وكان الافضل للابيض لعب روك اتش 5، ودي كانت افضل نقلة رشحها الكمبيوتر وظهر بالفعل صحتها، وهنعرف لماذا بعد قليل. على اي حال كاسباروف ضحى بالفيل، والاسود مضطر ان يقبل التضحية. وهنا لو توقفنا قليلا هنجد ان الملك الاسود اصبح عاريا، والقطع البيضاء بتحوم حوله، والعامل الاهم هو ابتعاد الحصان عن ساحة المعركة، وده هو العامل الهام في نجاح تضحية كاسباروف، اللي كمل بإدخال قطعه سريعا للعب بنايت اي 5. التهديد المباشر هو كوين جي 4 تشيك، والاسود لو حاول الدفاع بنقلة زي الاف 5
الابيض هيواصل هجومه بروك دي 7، طالب الفيل وطالب الوزير، وبعد كوين سي 5 الابيض هيفوز فورا بنايت دي 3، طالب الوزير الذي لا يستطيع الابتعاد عن حماية الفيل، ولو اخذ البيدة الابيض هيفوز بكوين اي 5 تشيك والملك في طريقه لتلقي المات. بينما اذا دافع بنقلة زي الروك اتش 8 هيخسر ايضا بكوين جي 4 تشيك، كينج اف 8، كوين اف 5 طالب تشيك ميت، وبعد اف 6 بيلعب روك اي 1 وبيهدد بالشوكة الثلاثية بنايت جي 6 ويفوز بالفيل ويفوز بالدور. ايضا اذا دافع بالنقلة كوين سي 2 طالب التكسير هيخسر ايضا بعد كوين جي 4 تشيك، كينج اتش 7، وهنا الابيض بيفوز بروك دي 3 طالب روك اتش 3 تشيك واللي تشيك ميت في الطريق. على اي حال الاسود في الدور كمل بروك اف دي 8 والابيض كمل بكوين جي 4 تشيك، كينج اف 8، كوين اف 5 طالب تشيك ميت، اف 6، نايت دي 7 تشيك، والاسود مجبر على تضحية الفرق لان لو كينج اي 8 هيتلقى المات بكوين جي 8 تشيك ميت، ولذلك ضحى بالفرق. وبعد روك دي 7 طالب الوزير، هنا الوزير ذهب الى المربع سي 5 وتم تحديد النقلة بانها نقلة ضعيفة، وكان الاسود لديه نقلة اكثر قوة بكوين اي 5، ودي هي النقلة اللي اغفلها الجميع ساعة التضحية بالفيل على المربع جي 7، ورغم ان هذه النقلة لم تنقذ الاسود تماما ولكنها على الاقل اعطته بعض التماسك، وهذه النقلة توصل اليها الكمبيوتر والغى تضحية الفيل. وده بيبين لنا الى اي حد تم تطوير الكمبيوتر وما زال يتطور يوم بعد يوم. على اي حال بورتش لعب كوين سي 5 وكاسباروف كمل كوين اتش 7، طالب ياخد الفيل وبعد الاخذ بالوزير بيدي تشيك من مربع اتش 8 ويفوز بالرخ، ولذلك الاسود لعب روك سي 8، ومن هنا بدأت رحلة اصطياد الملك بكوين اتش 8 تشيك، كينج اف 7، روك دي 3، طالب يلعب روك دي 1 ويزوج الرخين ويكثف الضغط على الملك، وده اعطى الاسود الفرصة لادخال الحصان في اللعب بنايت سي 4، وكاسباروف كمل في خطته بروك دي 1 وازوج الرخين على العمود، ومن هنا الابيض بيفوز في كل التفريعات، والاسود دافع بنايت اي 5 طالب الرخ، وكاسباروف كمل كوين اتش 7 تشيك. الملك لو ذهب للمربع اف 8 هيتلقى المات في نقلتين بروك جي 8 تشيك، وبعد اخذ الرخ هياخد بالرخ الاخر بتشيك ميت. بينما اذا ذهب للمربع اي 8 هيتلقى المات بكوين جي 8 تشيك، بيشوب اف 8، كوين اي 6 تشيك، والاسود يستطيع ان يغطي باي قطعة، مثلا بيغطي بالرخ، وهنا بتجيء المات بروك جي 8 تشيك ميت. ولذلك بورتش مجبر على لعب الكينج اي 6، وكاسباروف بدأ اخراج الملك للعراء بكوين جي 8 تشيك، واذا الاسود غطى بالحصان الابيض هيفوز فورا بروك اي 1 تشيك والكش مات في الطريق، ولذلك الاسود لعب كينج اف 5، وهنا جاءت النقلة الممتازة جي 4 تشيك. الاسود لو اخذ بالحصان الابيض هيفوز بروك اف 3 تشيك، كينج اي 5 الابيض بيفوز بالحصان، طالب روك اف 5 تشيك ويفوز بالوزير ويفوز بالدور، ولذلك الاسود مجبر على لعب الكينج اف 4، وكاسباروف كمل روك دي 4 تشيك، كينج اف 3، واخيرا لعب كوين بي 3 تشيك، وهنا الاسود سلم لان الدفاع الوحيد هو كوين سي 3، والابيض بيفوز بكوين دي 5 تشيك، كينج اي 2، كوين اي 4 تشيك، والاسود مضطر للتغطية بالوزير والابيض بياخده بتشيك ميت. الحقيقة تضحية مزدوجة بفيلين رائعة، وبالطبع نحن جميعا نعرف ان ادخال الكمبيوتر في التحليلات قد افاد كثيرا الشطرنج، ولكن السؤال الاهم هل هو قلل المتعة ام زادها؟ واذا اعجبك هذا الفيديو من فضلك سجل اعجابك واشترك في القناة وشارك بتعليقاتك.